السلام عليكم. مرحبا صبري. مرحبا. ايوه رجعنا. هاو صيف توا presque. لازمنا حاجة نتاع صيف. نتاع صيف. Donc deuxième génération، كيفاش هي؟ مش deuxième génération. لا، première génération. Restylée. Rafraîchie. Voilà, rafraîchie. عملنا Q2. وقتاش بدات هي؟ 2016؟ اي، بدات 2016، هذه تونس دخلت. 17. 17. 2017، 2017 جات. كانت استراتيجية نتاع اودي انه يزيد يكبر في ال panoplie تاع ال gamme نتاعو. Voilà، خاطر c'est une citadine في ال base نتاعها، même si ما نقولوش citadine، mais c'est un SUV، SUV citadin de ville. SUV صغرون صغرون par rapport للاودي اللي هي استانسنا بها في ال groupe فولكس فاجن كله، معناها تخدم حاجات الكبار. كبار، voilà. Voilà، معناها كانت اصغر كرهبة عندهم اللي هي كانت معناها زعما صغيرة ياسر الاودي 3 اللي توا هنا زدنا قربنا اكثر. La 2، عملوا la 2 mais ça n'a pas marché. Voilà، c'était وقتها عاد شوريو تكنولوجيا، وقتها عملوها كل 100% الومنيوم كيما la 8 وحكاية كبيره. Donc ال restylage عمل. Restylage خفافي. خفافي اما là où il faut. Voilà، donc مشاو في l'esprit calandre جديد. حاجة اخرى اللي un petit rappel historique باش يوريو اللي هما راهم في ال sport ديما موجودين بالاودي quattro، وقتها الكرهبة نتاع Révolutionnaire في وقتها. اي، وقتها système quattro زاد وقتها كرهبة 4 4. OVNI، OVNI. صحيح، وكرهبة اللي هزت des titres كبار برشا قدام لانسيا وقدام برشا ماركات، معناها وقتها يجري 205 وقتها وكل. Donc هذا le petit rappel تاع الكرهبة تاع ميشيل موتون، وقتها هي pilote مراة وربحت course تاع رجال. عملوا des recherches وشوفوا les vidéos، شيء شيء. والله حكيت عليه انا في petite vidéo نحطوها في ال description الفوق. Sinon la calandre هنا تبدلت. هما عملوا restylage، اهم point stylistique في كرهبة ضوء calandre. الضوء. ضوء calandre. شنو حكيتوا الضوء؟ ضوء تعدل. Continuité. اي، ضوء continuité. Donc الضوء قاعدين نشوفوا في les voitures modernes بصفة عامه، ولا يدخل في les codes stylistiques نتاع الكرهبة وفي ال design بصفة عامه. Donc c'est un tout، معناتها كي ال designer ما عادش يقف هوني والضوء على روحه، c'est un tout، c'est la continuité نتاع ال calandre، نتاع ال capot، نتاع les boucliers، كله مع بعضه. وهنا زاد la technologie adoptée اللي هو هنا en full LED. هذاك علاش تو حتى في كراهبهم الكبار الكل، حتى la gamme RS، ما عادش تلقى، باش نحكيو على اللوتاني bien sûr، ما عادش تلقى les antibrouillards. ما عادش تلقى. علاش؟ خاطر ال LED ولا يقوم بالوظيفه. خاطر antibrouillard ولا de trop، ما عادش ال rôle نتاعو ال principal ولا ماهوش utile. صحيح، وهوني نراو التكنولوجي، خاطر هما زاد ما un des slogans نتاعهم، ال slogan ال base نتاعهم c'est la technologie معناها، فهمت؟ ما ننساوش اللي اودي ils ont été معناتها pionniers في Surtout في ال LED. في ال LED matrix في ال R8 وفي ال A8. ونحكيو على 10 سنين تالي راهو. اي. معناها déjà Pionniers معناتها، و la marque، le groupe a bénéficié de cette technologie. صحيح، في ال démocratisation بعد. Voilà، هذاك علاش في الليون مش تاع تو، الاخر اللي قبلها، elle avait les full LED اللي هي حاجة 2013، 2013، 2014 معناها. Voilà، exactement. وقتها مازال fail. Fail على الاخر. وهي كرهبة grand public ما فيهمش وقت. هاي، وهي ليه وهي كرهبة grand public، معناها ماهيش في ال haut de gamme، خاطر groupe فولكس فاجن اودي هي الفوق، بعد جي فولكس فاجن، بعد جي سيات اللي هي بجنبها تقريبا من تحتها شويه، بعد جي سكودا، معناها عندهم ترتيب معين. Tout ça c'est grâce à اودي. Voilà. باهي، هنا بطبيعة الامر البلاصة نتاع الكاميرا اللي هي supposée. Régulateur adaptatif. Voilà، هنا زاد نشوفوا استعمال شوية piano black اللوطه. نشوفوا هنا اللي هو زاد نلقاوه repris من عند ال Q3 nouvelle génération. اي، ال gris هذايا نتلقاوه زاد من بعد من التالي، يعطي ما يكسر par rapport الكرهبة تشوفها كي كلها كحلة، ينقص من، on voit mieux les formes تاعها. بعد les optiques وبعد ال design هذا الكل، شنو باش نمشي؟ باش نمشيو نشوفوا الجنب. Donc احكي لنا انت على S-Line، خاطر حكينا على S-Line. Bon، ال calandre هذايا، ال calandre هذايا نتاع ال S-Line، معناتها c'est pas la calandre classique. نسيناها الحكاية هذه. C'est pas la calandre classique نتاع ال Q3، c'est la calandre نتاع ال S-Line اللي spécifique ال S-Line. وعجبتني فاس ال plaque pratiquement في وسط ال calandre، واحنا في تونس بلاكتنا كحلة، donc تولي discrète الحكايه. Exactement، voilà. باهي، بعد نمشيو بالطبيعة le dessin، نشوفوه هنا كيفاش au niveau هنا نتاع ال capot، كل مش حاجة كبيرة اما تحسوا منظم. اي، en fait Q2 ال segment نتاعها يلعبوا برشا على ال design. Segment هذا يلعب برشا على ال design، خاطر حاجة fine وحاجه. هكايا un peu exclusive. اي، entre ال dynamique وفي نفس الوقت statutaire. هذيك les deux. هنا بطبيعة الامر le bouclier هنا مختلف في les finitions، خاطر ça dépend des finitions. احنا هنا قلنا les S-Line او déjà la mention S-Line، معناها نحكيو على l'équipement، juste quelques équipements هكا. هنا مغلفين les passages de roues. C'est comme des extensions في ال bouclier وفي ال passage de roues. اما عملوا حاجة قوية برشا عجبتني، اللي هما ils ont créé ال phénomène هذايا نتاع انه اصله العباد يعملوه bombé، هما عملوه creusé، على عكس ال tendance mondiale في ال design وكل. معناها هما العباد يجيو باش يصوروا كيفهم، هما يعملوا كي يقلبوا. شنو هما les jantes؟ Les jantes هوني 17 pouces. يعجبوك؟ والله. يتمشيو مع ال S-Line؟ ماهمش S-Line، حسيتهم y a des jantes S-Line، mais peut-être c'est une question de prix، ما حبوش يزيدوا يطلعوا. و confort، على خاطر S-Line الاكثرية تلقى des jantes كبار، 18 ولا 19، peut-être ينقص شوية confort avec الكيسات نتاعنا. هوني 17 pouces هما معناها جايين. هاوك consensuel، c'est un design qui plaît tout le monde معناتها، disons. باهي، من بعد نشوفوا حاجة اخرى، les designs. ديما نحكيو على ال design خاطر بالحق نزلوا برشا في الحكاية هذيك، كيفاش ال ligne هنا تتحل. من بعد deux parties. ومن بعد تعاود ترجع. بعد تعاود تتسكر. Ce qui fait un peu تحسها musclé كرهبة. On dirait la des hanches هكا. وهنا نقصوا ال phénomène انه باش تقعدش مبامبي ياسر هكا، معناها بدنو باهي، بدنو مخدوم. Sachant اللي اللكحه اللي nous facilite pas la tâche باش نشوفوا ال design، خاطر يغطي شويه، camoufle un peu les formes. شوفوا حتى هنا ال répétiteur كيفاش مخدوم. ديما شفت العباد هو من الاول بداو يعملوا في les répétiteurs اللي هكا، بعد هما قالوا باهي يقعد جبدوا بهم. هكاك، من بعد انا نبدل لكم حاجة كيما هكا، وعندهم معناها des touches. اي، bien sûr. هنا زاد عندنا au niveau culasse، نشوفوا هنا كيفاش عاملين. Très discret. L'approche كيفاش عاملين مختلفه، عباد يعملوا خاطر des touches بالحق. ما عادش يعملوا في توا، ça fait un peu cheap. Voilà، بعد بطبيعة الامر راهو كيفاش ال ceinture de caisse، انظر قداش كبرها هنا وقداش البلار. ديما la formule c'est un tiers، deux tiers. Exactement. ديما tu gardes الكل هنا. وهوني احنا في finition S-Line، donc malgré اللي هوني معناتها فما un bas de caisse assez typé sport وكل، malgré ça تحس اللي كرهبة عاليه. هو ال partie تاع تحس اللي فما par rapport au sol عالية الكرهبة، ماهيش. رغم اللي réellement 15 سم. اي، هي réellement 15 سم، exactement. هنا بالطبيعة في ال finition هذيا ثم le toit panoramique plus les vitres surteintées التالي. D'origine. Voilà، كله معناها هو بطبيعته اللي teinté. حاجة الباهيه فيهم اللي من الاول بكل خدموا la teinte كيما هي من قبل معناها. بعد باش نمشيو la partie التالي نكملوا. Donc هنا باش نحكيو شوية على Partie هذه. ايوا، هنا نحكيو على ال personnalisation. ايوا، هوني شفنا des marques مشاو très très loin في ال personnalisation، ودي قعدت في ال sobriété وفي un peu معناتها plus discrète quand même. عندك possibilité de personnaliser. اللون اللي تحب عليه. اللون تحب عليه، juste هذاك هو. Voilà، وتحسوا اللي هو ينجم يتبدل معناها، réellement تنجم تبدلوا معناها. اي، تنجم تبدلوا، و dépend surtout de la couleur extérieure، ما تنجمش معناتها. ونشوفوا كيفاش c'est fuyant معناها au niveau كيفاش معناها كيفاش السقف عامل هنا. شوف شوف، dessin عامل هكا. اي. يعمل هكا. اي، فما خدمة في ال aérodynamisme صارت، ماهيش. Exactement، والله تحسها ثم la sportivité quelque part، عرفوا يجيبوا ال recette الصحيحه. فما elle est dynamique sans pour autant faire trop. Exactement، بعد نجيو نلقاو سي الضوء. طيب، من اللي عملوه من الاول ظهر لي technologiquement top. اي، هو راهو كل ما تلقى ضوء arrière هكا صغير، راهو اعرف اللي عملوا برشا تكنولوجيا باش يكون visible، باش يكون فيه ال clignotants باهي معناتها. مش صغير معناتها خايب راه. هما فيه ال dynamique، تو نحطوا تشوفوا كيفاش خاطر يتحرك معناتها. اي، رغم اللي اي، voilà، اما كل touche هكا وهكا هو déjà يشعل هكا، معناها futuriste زاد من الاول. Futuriste. Voilà، donc هنا كيما تراش العلو تظل لك كاني à trois. اي. هوني on dirait un arrière d'une compacte. هاي قاعد في l'esprit هذاك. من بعد نلقاو bien sûr هنا au niveau نتاع نفس ils ont repris، ما عملوش chromé. شفت كيفاش mat. mat، اي. هوني فكرني في ال restylage تاع ال A3 شويه. هاي. ما بين الاولى والثانية مسوا les parties هذوما. voilà، من بعد خليو بطبيعة الامر من لوطه هنا diffuseur intégré فيها بلاستيك اللي هو مش مدهون. voilà. وشوف هنا البلايصه هذيا اللي هي نتاع l'attelage. نتاع l'attelage. نتاع ال remorquage، كيفاش تجبد كل الاصل، كيفاش عاملينه ما يظهرش. en plus la partie هذيك خير، عاد هو كان في ال segment هذا باش يعمل لك نقبه. لا، عمل لك كيفاش ذكية معموله، معناها تظهر كاني fait partie de l'ensemble، معناها بعد تنحيها وترجعها كي تغزر كل، مش مثلا ناقبين عاملين دوره ولا عاملينه مربع يظهر اللي هو نتاعها، on dirait كانه مش نتاعها. كانه مش نتاعها. كيما نقول لك حتى حد تسخايب هما عاملين ثم حكاية هنا وكهو، surtout اللي ثم ligne هنا continue مع بعضها وكل. فهمت؟ فينو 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 برشا. وبالطبيعه ثم le béquet arrière. هنا حاجة على mention تاع 35 TFSI، بطبيعة الامر c'est un niveau، معناها تلقى 30، 35، 40، 45، 50. كي تدخلوا ال showroom تاع اودي تلقاو. صحيح. لا لا، هي كي تبدا، هي اللي قبلها كانت 30. 30، c'est le 1 لتر. صحيح، خاطر هو ال niveau كان maximum c'est 120 chevaux. توا هكا وزينا عاد باش نمشيو نحكيو على ال partie intérieure، هكا نحكيو على ال partie intérieure tout de suite.